حنا اللي راهو طالع وباين، حنا برك رانا خانه برك، روح voter وتشوف الكاميرات. حنا على بالنا انا متيقنين ورانا متقنعين، ماشي غير انا، واللي تهضر معاهم كاع في الشارع يقول لك باين اللي راهو طالع l'acteur toujours هو ما يموتش ما يطيحش من العود، باينة هذه. اللي يقول لك ما تصوتش واش جاب لك؟ اللي يقول لك مرحلة انتقالية واللي دار العسكريين وبركات واش جاب لك؟ تحكي لي في التلفزيون plein public 35 مليون شعب جزائري، تقول له انت لازم الشعب اللي ديما ياكل ياهورت، من بعد تقول لي نعطيك سكنه ونعطيك كيف باطايور تاع الفرج ما ناكلهاش، نستناك انا دير لي حاجة كبيرة، باين خلاص انت طلع يا خويا ودي خلي moi شوية، اطلق شوية برك تسير للشعب، ديتو دو كلش اكو ديتوها قسمتوها البلاد. الان تعرفوه القانون الدولي مشى وتطور في حق الحماية على شعوب، في حق فرض الديمقراطية. ما تخلوش سيادتكم تروح، ما تخلوش استقلالكم يضيع. تخيل دوك هنا اللي عنده معرفة واللي عنده دراهم يعيش، اللي ما عندوش على بالنا اجروا الله. انا نستنوا حنا شادين غير في ربي، على بالنا بلي اللي راهو جاي ما راح يمدلنا، وانا متقنع وكاع رانا كاع متقنعين باللي مجمع واحد وطالع راح يخدم العمر.